بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وسلم تسليما كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. يا قديم يا دائم يا حي يا قيوم يا وتر يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد برحمتك يا